نحكيو على الصم، الصم بصفة عامة الكل، فما اللي عنده صمم عميق، اللي ما يسمعش جملة واحدة. أنا تو مثلا ما نسمعش جملة واحدة لكن نتكلم. أنا الحقيقة متاع ربي بمساعدة العائلة واهتمام العائلة واللي هما اللي بالحق وقفوا معايا على الآخر باش نجم نتكلم، عملت orthophoniste باش نجم نتكلم ونتعلم، باش نجم نحكي ونتوفق في المواد العلمية، وليت مهندسة. الحقيقة هذيك تسمى واحد ولا اثنين أكاهم من أشخاص ولا ثلاثة أشخاص في تونس كاملة هما اللي وصلوا عملوا. البقية الكل تلقاهم بالحق ما عندهمش ال base كما قال هو، ما عندوش لغة مش نجم يتعلمها كي كان صغير، donc كي تلقاه هو ما يتنجمش يتعلم automatiquement مش باش يفهم، حتى كان المعلم باش يقريه مش باش يفهم. ما عندناش pédagogie spéciale pour les sourds malheureusement. احنا عندنا مشكلة كبيرة في الدولة انها هي ما وفرتش حتى على الاقل طب ادماج ولا اي حاجه، حتى الادماج المدرسي عندها مشكلة كبيرة برشا.